يا خويا تربح. دار الدنيا فانيه ما فيها خير، وتوكل على اللي خلق وبني الصح، اتوكل على اللي رزق ليه المصير. ما ينفع في اللي يتقدر ما ينفع يتنح، وما ينفع في الكاذبة حتى تدبير. ما يحتاج الحوت يتعلم يسبح، ولا طير تعلمه كيفاش يطير. ما تتمنى للدنيا راك تروح، ما تستنى من عدوك يجيك الخير. عاصي الوالدين عمره ما يربح، خاسر في الدارين مثواه السعير. الشاقي باقي للشقا فيه مريح، ناسي قدوة يا ربي كيفاش يدير. ويا ذا الوقت علاش بدلت المطرح، كلش طاير فيك وليت تمسخير. أهل الباطل قاع بالقوة تنبح، وأهل الحق كلامهم طايح في بير. الغزالة ولات للذيب تروح، فار يفلح في أرضه ويحرث البعير. ولد الناقة للسحر فيها يصلح، وولد العودة وين ما حبيت تسير. ولد اللبة ما يضحك لك ما يفرح، وارحل عنها راه خلاها للغير. عنك راني يا اللي راك تدوح، وعطالك مولاك جاك العز كثير. ما تتكبر ما تعادي ما تجرح، ربي راه يسال على العبد الفقير. عزك منه في لمحه قادر يتنح، كلش بيدو يقف الهو الكبير. ليه الهربه والطلبة به نسبح، سبحانه بقلوبنا ربي خبير. وانا اخوكم المجدل جيت مسلح، من ربي ماهوش قرضي هاك ندير. اسمي بالمدال في القول مصحح، جدي نايل نالها وعلاش نحير. والصلاة على اللي به نريح، مفتاح الجنة البشير النذير. من حقي لحبيبنا ديما نمدح، نور ورحمة والرحمة في ناس الخير. وان شاء الله احنا ناس الخير. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله.